سلام سلام صبغات كما يوعي لكم دحنا دخم أنا دحنا يا إكسابير مسكن نفسنا لي بيتسب كما لكم أنا دحنا يا أملاك مسكن كم زعنا سلام زلغة وسلام كتخونوا هاي كل جزيتي من تأيي صبغات زجانا الحدث تزخنكم سبسكرايب مقبر بيتسبخون مايتي لو ما أنتي أو السوشيال ميديا حنت حفتنا عند حرقة ريكم ما خونكم حنت حفتنا لما أنت عند حريق ما خونكم على السوشيال ميديا بتاع مفوزح سوا تزاور وانيرون فيديو أو تيك توك رئية مالتي تايتل نيرا مسلكم بحواتي قصانة سينا مسرح خلي أمني بعلم لم صغو محواتي سي تربش قال نيس ألاتي خوينا ودني بمسمر حويسو إلى بأسنا ولا ولدي كردو أني خولي بتعمل بزح شجرات ناقرس معايا مالتيو أنا فوتو بركز أنا فوتو ويدو نايسو فوتو بلي فؤاد مبسط تم مدرسة يولدني هنا لقرا من نجر انتي مسلكم حدثوا ولا لبع الخن مالتي ولا حوخني خن ولا قال نخن تخن أو هو تخن أنك ندحل خن خينو بلوك مقباري لوازكن كما مالتي بلوك غير عرف ليتو لس انتي يدج أنا نقول لك تاي لفرح لك أو عد تتخنس أو لخد قوة خدت لمني مسرح قال يوم تولي خاب الدعارة دم سخط في خن دحر سريحي أي رخوخن أنا بزعد زخز سوي ولا لم تأخذ فرحة حدا جزي تسديتنا ودا تسديتنا بزعد زمزينا كذا سدت الخف النجار سيلا من ملفرحة كل نجار يلي سدت كنت مزعك لخن ولا دخن ولا حنشجر لي أما عتو كردو أمس للخانة مسؤول الدخن أي تجا أي تبقى أسام من مشجر لي حفت خط أنك ندحر خوينات حفت خن ندحر سألات خوينات جن بلوكي مدحانيتو مغنياتو سدت بعد سلا المهرة مالتي لا حوخ لهم جزء بعلوش للفرد مالتيو بحدث صبغ نجار انتي مسلكن أبز سدت لوز أسب بعلو سدتي المهرة سلزي كنت نوعية بالخي مريم كنت نوعية بالخي أبز عدزكو صبغ نجار أنا خزخم يلقبر ندوم خز السوشيال ميديا سلتكم بين سب اللي بحاله لكني سب برقص بلي سب أي خويني سب لسم مدحانيتو اللي بحال أم حروز زم قروتنا تقول مسلكن سو لسو مدانيتو سو ينور كان كفاتي ولو ما عتو حقي جن لفرار خند حرقينا ملسأل خند حرقينا لشجر خند حرقينا اللي هو تخي حدا قاند حرقينا ودني خنا من مخنا على عين من مايو من المسألة قريلي بحق يزخل مكر يزخل من قد حالي في خمسة خي إجازة عند حدا اللي خي نسم لي فرت وإجازة كتخدت خلي خي والحنت جنزب خي يتسقم سرح عند حساري خاب دعارة ودمس خند حرات في خند حساري ما نملي قطعة لك يلي من اللي بخيك لأنه عك نجاري لي حق زوني بدعم مع نجاري اللي هو بدعم تشجيره بدك إني الصراحة بس مسرح خالي أمني دعارة وقصانة سينة تولسي أو دعارة مزيلة رب الشكل ما نملي أي رب خير قصيني أي أنا بحق أي مالتي نا أنا دك من دري أبزعد سلست حوات اللي أقولت مالتيو نا أو رياضيين الصراحة عباي نشتي كون نشتي سلستين معي مناسي الناس نقولوا زي ما أخليتي يبدأ تربش مالتيو زي ما أخليتي حيال خزي زعباي مسكينية قول لنا يتعنا سجم اللي هو زعباي مالتيو تحنت تاني نشتي خزي يا مزيا خزي مستان نشتي تايب بيسون اللي تاني نشتي قرب زي يا مزيا بحاول أنت بيسن حول الله نسخ حول الله أنا كحول الله بزي أنت بايسن خذ تعباي لحم مثل النارات أبصر حسين نارات سلالي نار أيون الصادمو قال له يا أنا بيني يحولي بزي أنت بايسن خذ كولا تحنتي ما أخليتي تحول مخنياتو تحنتي تعباي سلالي نار أيو حمي مثل النارات مالتي نا الحرب بزي سألا ولا مسولد أنت ما أخليت لا دولت كم زي سبعي حذاء جنزوا خمسة جيرة لالت تلاخ عزروانا مسؤول داكي ترف مسؤول لم تبقى سمعة زحن تقال عدها بتعمل كم زي حفتنا تربوش ولا بيزوي لو سوشيال ميديا اللي وصل بزح مكران شجرن اللي وصل حنا ولد وحداتي خناي بتعمل بزحاتيا لين نجرا بزحاتيا رأسن دنينا سرحن عازين أو جزء عازين سلكن عازين كفلوا لا وحداتي خناي تن لمس ولا سوشيال ميديا اللي وز حد عندهم ستن تنكرت سلالخون أي المسام بي ماتنا مسؤول داكي ترى تسألي أزقل بتاع يا لتحمم بزح جزي دحار مسحشات جرا ولا بإجازة كل جزي بأساس سو بزح جزي عرقا من مسمع معي سنة زين قلعوا دحار زقلعة ولا تاني اشتي حفتك كم تسأل آية جورا لتعبي مالتيو
أنا مسأجم خوينا يحولي لي والخلي أو يمن تدربيه من عمنيلا تصرفه ما في جنسة سلالي نورايو خلا جزء تم أخليت يا مجمع يا مسيا قدم مسيا بي تعبي ولا قرأ جزء يا مسيا سلالي نورايو بي لدك إننا نشكن لبيه بالناي بيزوي لدك إننا أين نشكنيننا بحق إيه كملين نشكن سلت فولتكم دمو من ماليسكم تمسؤول هذا عد مالتي حنت حفتكم دحرالاتكم قلت سلستخنهم تمسؤول كمليت بتلي دك أنستي أين نشكن عوداتي نشكنهم بي نا إلى مسمار رمس حشا لو قطر لو رياض خونو لو قطر توص مالتي إجازة يتوص سلك يتدول سلك بقولك لك بلا خزي بسلاميات نبر بقى أي ترخبان أي تناقرن أي تدولن ولا عاد كي دولت مالتي إنه سو كتشكنا لخن كله كتشكنا كتخلى لكن كتنبع كتحرق أي وقت أنا بحكي كما مالتيو سو كتشكنا لخن كله نسخنون شكانات كتخنا كتخلى تنبع خن ما محبوس يوم يو لسألت خنايتنا عيا وسألت خن يوم ودنا خن ندحر خمس لسألك نخون خمس مكانيا خن ندحر خوينو بمسبار حاوس بوالات لصرفك ندحر خوينو مكانيا خن ندحر خوينو لما سأل جنزاو ندحلي من لسخينو لصرفك ندحر خوينو مسحاف تخمس ولا دخيلة الثانية كندحر خوينو سأل أي خي بقى سأل أي خل خونا سو ودنا يكو يقال نيكو يا يتول النسخ طرح حقي جاي تقارن بي بناتاتهم طفات نسخ أي تقطع يا أخي بحق يعني أنا بزي بتعمي أكان بحق أي لك لنا دون سبات كي وعلق كي حدرك يبولك تركم لبلا أبز عدز أنا حد أملا خيط لأن قبل قرمك بحتى ونت بيزوي السلام الله من المسألة النجار اللي تمسي وموتي المسألة ندحر قناعات خوين خندمو ودي خنيت ودقاني خن أنا كنجرك ثمويتنا عد وصلنا أبز قارنا ولا حنت نسمعنا رأينا جرين بعلم فط نجا كسر كرليني أبز عدز بحتى ونت سدت مسوط أخن بحتى ونت لسمعك بتعمي تفرحة بزحاتي خن مريم من أي تفرحة خن لحد أملاخ خن أمين خن سئلك أنت وعزة أبصراحة خن سرح برجز نيعد الجدايو ليك تجنيا كتسأنا بوزح كتشجرات خلا خن مسكن زي خن تبأسا جنزي خن دحريس كم من يتسأناني خن إجازة يتسأنا لدل خن أبو تاي يتسأنا ندحر جنزي ولا يمكن ولا دك نخن كم سات ولا لا أو دقم يوم كده أو سام يوم كده روي خن مالتي لسوات كي تنوع أنا بحكي لو اشتغلنا عم بي نبعت كن لدق أي توصو بخي خن سألت خن يوم حقوس يخن تخنا ولا حوخنس حقوس بي أي دنقز على كرينيو خنياتو تل دنقز على خنيرو اتخفقات مجمرية أي جمرينيرو بتلي ودت شكانتي ما قالت حش عنده حد اللي يبقى اللي قد ينو حدا كله ود حدا يخوني بركت لقرم كويو بدك إنها كود مبالغة خفي الخمس خيوم كعد تأكيد مسيوم سأز مسيوم دموت أنك خايخون خا بتعمي بقى لقرم مريم أنا ندعي بقى زناتنا سوي خوين ولا لا بتعمي لقرمني أنا بتعمي حزيناتني بتعمي بزح سو شير غير واني رفيز أو فيسبوك بتعمي بزحات سوات بدك إنها بزي لك أكتون كلها خبيتي ስለዚህ ለላት ከና ማራጭ ደፋራት እንጨከናት ምኻኒፍ ለልጨከናት እንጨከናት ክትኾናል ለከን አን በሐቅ ስልክን ብሉክልክ ቢልክን ተርቀምክ ማ ቢልክን እንደሕርሶ ኢልከን ስመን ይከገድደክን ባ أبي يكره بكن خزي أسي أحواتي يشجروني موسى توسينون مسرح سينا قصانات سينا أفرار حمت اللاسي خذ أنا بزد عربي يسرح لهم من مسئلة فرار حن عمن مسئلة يسرح الخال أنسكي أود عرب عادة الخون سوى الخدكوب سرح بوتاي مسئلني أو جزاي مسئلني مستدراي رخيبني لا كرخبني لا كفرحية أفسدتها ويكرخبني هو بتلي أب مساكين أو قناعات سوات يدخل من تلعلو لنا خفاءات لتحاسو سوات بتعميكم تكرمون بقى بحق يعني بتلي أب سدت خوينكم صباحتها من قدمكم كتفقتوا كتخلونيكم